بسم الله والسلام عليكم ومرحبا بكم في قناة لبنى كوتيديان. اليوم ان شاء الله راح ندير الميناج في الصال دو بان، يعني في الحمام، ونزيد نجاوبكم على عده اسئله طرحتوها لي. كما وريت لكم هذا لو فروطوار انا شريته باش ندير به لا فايونس ما نطلعش في السلو، انا درته في لا فيديو تاع مشترياتي. نزيد نهضر لكم قبل ما نبدا الميناج على هذا لو كوتي. هذا لو كوتي انا درته لا ماشين لافي، عنده 46 سنتيمتر. كاين اللي سقساوني العرض هذا شحال، هنا كاين 46 سنتيمتر. انا ساومت لي ماشين لافي صغار يديروا 40 سنتيمتر. كاين بزاف اللي قالوا لي وعلاش ديري لافلانج في الصال دو بان. نقول لهم انا الصال دو بان تاعي فيها لو شوفاج سنترال وفيها كما راكم تشوفوا الطاقه لهيه راهي تدخل منها الشمس، دونك ما عنديش لوميديتي في الصال دو بان. بصح نتوما اللي تعرف باللي عندها لوميديتي في الصال دو بان بيان سور ما ديرش لو لافلانج تاعها في الصال دو بان اوميد. كاين اللي سقساوني بزاف على قياسات لا دوش ايطاليان. هنايا الحيط هذا من الباب حتى الحيط هذاك دير 86 سنتيمتر، من الشوكه هذيك حتى لو سيبور دير 112 سنتيمتر، اذا دير 86 على 112. الان حبيت نوريكم كيفاش نحو حاشاكم المجيريه. لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول ولا قوه الا بالله. راكم تشوفوا هذايا هذا لو سيبور هذا كي شرينا المجيريه جا معاه، دونك انا واش ندير شغل ان كروشي، ندير هكذا نحي هذه المجيريه حاشاكم. دوك نغسلها كاع منا بالبروسه، دوك نزيد نحي هذه المجيريه هذه. دوك نحطها هنا، نزيد نفرغ عليها لا جافيل، نعمرها بلا جافيل كيما راكم تشوفوا هنايا. هادوما يقولوا لهم سيفون افونتوز، ها هي لافونتوز راهي هنا. دوك انا نقيها مليح نخليها في لا جافيل، من بعد نحكها بلا بروس ونزيد نحك هنا كامل ونعاود نرجعها. هدايا بالك وتغفلوا وتبحروه، هاد لو سيبور يعاونكم باش تفتحوها. راني نخدم بيد وحده راهي تزلق لي، مي سينو لو كان نخدم زوج يدين نورمال. لو سيفون افونتوز راني نقيتو، دوك نرجع هذه فوالا راهي تنقات. دوك نرمي الماء هذا، نعاود واحد اخر. راني بدلت الماء باش نغسل لا فايونس. ها هو هذاك لو فروطوار اللي شريته، ندير شويه الماء ونغسل به بلا ما نطلع في السلوم. شفتوا شحال سي براتيك. فوالا الجهه الفوقانيه برك ومن بعد لتحت نغسلها نورمال. فوالا نزيد لها شويه الماء، نغسل كذلك هذه الجهه. ما نطلع فوق طابوري ما نحوس على سلوم، سي فريمون براتيك. فوالا دوكا نروح نشد لها ونعاود لها ونخدم الجهه التحتانيه. حبيت نهضر على هذا لو سيبور هذا تاع لو فروطوار بالنسبه للناس اللي ما شافوش لا فيديو. هذايا دوك هو اللي راهو يشد لي لاوس هذه تاع النشاف. دوك انا حبيت نحيه باش نشلو. كيفاش ندير؟ نجبد هذه نطلعها هكذا، دوكا راح تخرج لي لاوس. شفتوني
اني بديت نغسل في الجهه التحتانيه تاع لا فايونس تاع لا دوش ايطاليان. فريمون سي براتيك هايله، انا نفرح نهار نجي نغسلها. ما تنساوش غسلوا بيان سور كاع هادو هنا تاع صابونات لا روبينيتري كامل. ومن بعد كي نشللها نجوز لها بالقارص اللي نخبيه في الكونجيلاتور باش يولي اللمعان ديالو. بون ومن بعد الاز نغسل هاد نغسل نكمل كاع لو سيبور. اسمحوا لي اني نزغط باسكو راني نخدم بيد وحده. دوك انا نكمل كامل هاد الجهه التحتانيه، من بعد نجوز لافابو. نزيد نغسل الباب من الداخل وزيد نغسلها من برا. سي فريمون براتيك، سي ان بليزير دو لافي لا سال دو بان. سي ليس، حتى حاجه ما تتحجر، ما عنديش ليميديتي. نشللها بلا دوشات وما يخرجليش الماء. دوكا خصني برك الجهه تاع برا. كيما راكم تشوفوني راني نحك في الارضيه اللي هي كارلاج موزايك. درت له شويه نظاف مضاريه، ندير له شويه ما يصرى له والو. كي راكم تشوفوا هذيك المجريه سيفون افونتوز جامي ما يخسر لي، يقعد هو مالغري راني نستعمل فيه نظاف. تتنقى لي كلش لداخل، يتنقى لي يعني نقيته من قبل ودوك يزيد يتنقى اكثر واكثر. واحد الاخت سقساتني قالت لي الكارلاج موزايك ولا يزلق، ونقولها بالعكس. هذه كارلاج مخدوم باش يغطي الارضيه تاع الحمامات، مخدوم سبيسيالمون باش ما يزلقش. يعني ستان كارلاج اونتي ديرابون. انا لو كان عندي دراهم بزياده هاد الحيوط تاع لا فايونس وكان درتهم بالكارلاج موزايك، سي بلو جولي اي سي بلو كلاس. لو كان عندي دراهم بزياده، لو كان هذايا العمود هذا تاع الحمام لو كان درتو لو فري اينوكس. كاين بعض التعليقات يجوني يقولوا لي بلي كاين روبيني بلو مودرن بلو شيك. نقول لهم سيغتانمون، نقول لهم عندكم دي روبيني سي فو فولي مشلين بالذهب، هادو كاينين سوغ لو مارشي. بصح انا واش راني نوري لكم حمام موديست تاع اون فامي موديست الجيريان. حب يقول ما رانيش هنايا في الحانوت ولا في المعرض، اني نوري لكم واش عندي في داري. اكيد انه كل اسره عندها ميزانيه تخدم بها. لو كان الانسان عنده كتر دراهم يدير حوايج ما كتر، الا عنده دراهم محدودين او كل واحد يصرف على حساب جيبه. انا راني قلت لكم باللي هذا الحمام تاع داري طلبتوا لي تشوفوا لو موديل، اني وريته لكم. انا جامي دي بلي سي اون سال دو بان ديرني كري. دوك حنا درنا على حساب لو بيدجي تاعنا، على حساب لو كوتي براتيك، ووريته لكم تحت الطلب ديالكم. بون انا انسانه طبيعيه ما نحبش نتصنع. لافابو تاعي راه موسخ راني نغسل فيه. دوك نجاوبكم على الاسئله تاعكم. قلتوا لي شحال يدير الطول تاع لافابو يدير 60 سنتيمتر. دوكا راني اجونو، وعلاش باش نوري لكم لي ديتاي. هذه واحد الاخت سقساتني على هاد لافابو، قالت لي لو كانت تتبوشى المجريه لداخل كيفاش نقيها. نقولها هاد لافابو راهو مخدوم سبيسيالمون سسبوندو، وداروا له راكم تشوفوا لي فيس تما اون بلاستيك. دونك ديفيسيه تنحي هاد لا بارتي وتنحي لو سيفون تاعك وتنقيه بكل سهوله.
قالوا لي على هاد لافابو هي بلو مودرن، لو روبيني بلو مودرن. نقول لهم سيغتانمون. كاين قلت لكم كاين ميم لي تصيب روبيني مشلل بالذهب. دوك الانسان يمشي على حسب الميزانيه. نعاود ناكد لكم باللي انا واش راني نوري لكم هادو لي موديل تاع داري، ماشي تاع حانوت وماشي تاع اكسبوزيسيون. سالتوني على هذيك الفتحه، كاين اللي يفهموا باللي كاين هذوك التريات هكذا، كاين هذاك الفراغ يدخل منه الحشرات. نقول لهم لا لا، يا اوكان ريسك باسكو كاينه موستيكار من اللور. وثاني ماشي انا اللي درتها، هي دوريجين دار جات فيها هذه الفتحه. سالتوني على هذا الموبل تاع الصال دو بان واش مصبيغه صبغتو. انا المونيزي هو اللي صبغولي، وعلى بالكم لو مونيزي يصبغ بالبيستولي. هاد لو موبل الابيض دوك نمسحوه بهاد النيتوايون مولتي سورفاس. شوفوا كيفاش هذا لو لافابو سسبوندو كيفاش يسهل لي نقيه. فوالا نقي ميم لا فايونس ديغيير، يا با دوبستاكل، ما كاش حاجه اللي تجيني لي. نقي لي كوان، نقي ديغيير لا فايونس حتى الارض. فوالا نقي لا فايونس حتى الارض، ما كاش اللي يجيني لي. بعد ما غسلته بالصابون دوك نشلو بالميكروفيبر يولي يشعل. كاين اللي سالوني على هاد لو رادياتور، قالوا لي واش الفايده تاعو. كيما عندنا لي رادياتور في الكوزينه، في الكولوار، في لي شامبر يسخنوا، هذا لا ميم شوز. وشنو هذا مخدوم سبيسيالمون بور لي سال دو بان. هذايا ديمونسيون تاعو يعني قياس تاعو صغير، كاين اللي كبار عليه. المهم دونك هذايا باش تسخني سال دو بان نورمال. تاني حاجه ولا حبيتي تنشفي لي سيرفيات تاعك تحطيهم تما ينشفولك. حاجه الثالثه حبيت نهضر لكم على الملتي كوش. هذا الانبوب هذا في الحق كي يخرج منا يدخل هنا ديريكتومون. حبي يقول هاد لابارتي نورمالمون ما تبانش. حنا وعلاش دوكا بانت لنا هاد لابارتي؟ باسكو كنا حنبلاصيوه هنا، نحطوه هنا لو رادياتور، ومن بعد شفنا باللي هنا نديرو لاف لانج. دونك اون ايتي اوبليجي دو برولونجي، طولنا الملتي كوش، طولناه باش جبناه هنا باش اون سولفي. حب يقول علينا هاد لو رادياتور. داكوغ. كاين اللي يسقساوني كيفاش نعتني بالنظافه تاع لو رادياتور. انا الرادياتور ما نديرلوش بزاف الماء، ناخذ شيفون اوميد شمختو عصرتو مليح، دوكا نمسحوه عادي. فوالا باسكو لي رادياتور يرفدوا بزاف الغبار، نمسحو كامل. نمسح هادوما ميم الملتي كوش، نمسح الروبيني عادي. فوالا ما تغفلوش عليه باسكو يتغبر بالخف. جاني سؤال على قياسات الحمام. من الحيط حتى الباب يدير 170. دوك نجيكم بهاد الجهه، من الباب حتى الحيط الهيها يدير 190. صافي يدير 190 على 170. شفتوا المساحه شعل صغيره، على بها جانا واعر باش ناميناجيو هاد لا صال دو بان. ان شاء الله نكون جاوبتكم على كاع الاسئله تاعكم، ان شاء الله ما نسيت حتى واحد. وفي الاخير نقول لكم راح نكمل لنا شغلي، ونقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله مع قناه لبنى كوتيديان. مع السلامه، الى اللقاء، صحه فطوركم.